سلام les ambitieux، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كنبداها لكم من الصباح، مازال ما قبطنا لا طريق لا والو. Donc كيف شفتوا في العنوان، ان شاء الله غادي نديكم معايا للسفر ديالي. نحاول ن partager معكم شي حاجات زوينين. الله يوصلنا ان شاء الله على خير والله يدوز الامور كلها مزيانه. نحاول ان شاء الله، si tout va bien، ن partager معكم الحاجات زوينة ونقربكم من مدينة فاس، المدينة اللي كتعجبني بزاف وكنحماق عليها. حنا مازالين دابا في كازا، جينا نقضي واحد الغرض، عاد ان شاء الله غادي نقبطوا الطريق. كيلعب انا راه غير كيلعب. واش هو صغيور غادي يقيس la voiture؟ خافت، شافت خوها جالس قابط ال volant، كيحسب لا راه غادي يهز يحرك la voiture. شي حاجه. ما تخافيش، ما تخافيش، ما تخافيش. كيلعب كيلعب، هو شنيولي هاي كيلعب. يلا let's go. صراحة عيينا بزاف. كاين الصهد، كاين الصهد الصهد الصهد، on dirait الصيف بحال شهر 8. Donc وقفنا في هاد l'aire de repos. صراحة جاني الجوع، les enfants جاهم الجوع. Donc voilà، غادي ناكل شي حاجة ونكملوا ان شاء الله الطريق ديالنا. وهنا الحمد لله وصلنا لمدينة فاس. مدينة فاس المدينة اللي كنرتاح فيها بزاف، هي بصراحة parmi المدن اللي كنرتاح فيهم بزاف. ملي كنحس راسي عيانه ولا كنحس براسي صافي عييت تقاد الجهد وكنبغي نت ressourcer وكنبغي نشم واحد الهواء النقي وكنبغي نشوف حاجة جديده، من بين المدن اللي كنفكر فيها هي مدينة فاس. داكشي علاش هاد المرة واخا ما عندناش الوقت، واخا خدامين، حاولنا ناخذ شوية د الوقت ون profiter في les vacances ديال الوليدات ونمشيو ندوزو غير 3 ايام. L'essentiel هاد 3 ايام نشوفوا فيها la famille، ندورو، نسقيو بيناتنا، نشوفوا شي حاجة جديده. المهم نبعدو على الدار، اجواء الدار، كازا وزيد وزيد وزيد. Donc voilà، هنا دخلنا directement ال parking. Bien sûr، في باب parking كاين l'agent de sécurité اللي كياخذ من عندكم المعلومات et tout. صافي، وكنطلعوا directement la réception. حنا غادي نحاول ن partager معكم الشكل ديال la réception ديال اي حاجة باش تاخذوا واحد الفكره. C'est vrai que c'est une petite réception، ولكن صغيوتو زويونه، عجباتني، surtout هادو اللي هنايا ما كناش كنتفارقوا عليهم. هنا la réception، le temps اللي راجلي كيقاد معاهم الامور. Coucou mes amours، واخيرا وصلنا. صراحة كان اليوم الصهد بزاف، الطريق جاتني طويلة حيت الصهد صهد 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 بزاف. Les enfants، arrêtez، arrêtez s'il vous plaît، يلا mettez-vous là-bas. عجبتني بزاف la réception ديال l'hôtel، une petite réception mais très très jolie. باقي حيت فيها le mauve، ma couleur préférée. عندهم le mauve و le noir. محيد الدقة فاسي، محيد الدقة la réception. Donc voilà، كنتسناو امتى ان شاء الله يعطيونا، يقادوا الاجراءات وداك الشيء، صافي يعطيونا la clé ديالنا باش نطلعوا نرتاحوا واحد شوية وغادي نهبطوا. Les enfants باغيين دغيا يهبطوا يشوفوا les cousins ديالهم. و voilà، فين مشيت غادي نديكم معايا باش تشوفوا فاس. صراحة انا كيعجبني فاس، كتعجبني فيها المدينة القديمة الطالعه. صافي، هادشي اللي كيعجبني فيها. ما le mall وداكشي كيجيني عادي، داكشي بحال اللي عندنا في كازا. وهنا غنعمل لكم جولة باش تشوفوا la salle de bain على ملي كندخلوا على يدنا اليمنى. Voilà، كاين هنا la salle de bain، bien sûr كاين ال baignoire، هنا lavabo، ال miroir. وكاينه الطواليت. voilà، كل حاجة كتسد بوحديتها، عندها الباب ديالها كيتسد بوحديتو. داكشي زويون ونقيقي، rien à dire، كلشي كيشعل. هذا dressing en face مع، يعني على يديكم ملي كتدخلوا على يديكم اليسرى كاين البلاكار، كاينه couette de plus، كاين bien sûr ال coffre. مهم كبيره، ارا ما تجمعوا، ارا ما تحطوا في البلاكارات ديالكم. قلت كون كان عندي هاد البلاكار في الدار. وهذه البليصه اللي داروا les enfants مع الدخلة، هانتوما كيف كتشوفوا داروا لهم هاد القنيات هنايا ولا هاد الناموسيه تما. voilà، هنا كاينين deux fauteuils، وهادي طله من هنايا كتشوفوا هاد la piscine. la piscine كانت عامرة النهار الاول وبقاو كيخويوها كيخويوها، المهم خواوها apparemment باش تصير وداكشي ويعاودوا يعمروها. وهنا كطلعوا على centre-ville. voilà، هنا en face كاين la télévision وكاين هنا الثلاجه، و directement هنا كاين هاد le coin، كاين le placard من على يدكم اليمنى، وكاين هنا deux chaises، كاينه تما السخانه ديال الماء، pardon، les tasses. حنا ربعه، حطوا لنا جوج قريعات الماء، bon خص ربعه normalement. المهم حاطين اتاي وال verveine، ما حاطينش القهوه. صافي، ومن بعد كتدخلوا هنا كاين هاد séparateur، ومن بعد كتدخلوا هذه هي la chambre. voilà، هادشي اللي كاين، elle est simple وزويونه. en face ليها كاينه، غنكون واقيلا ما وريتهاش ليكم، en face ليها كاين la télévision. voilà، في هذاك séparateur لاصقه la، voilà، انا نوريها لكم، في هاد séparateur لاصقه la télévision. voilà، هذا هو الشكل. voilà، هادشي اللي كاين، كبيبره زويونه ومهويه، كلشي هو هذاك. صافي، هنا قلت غادي هكا نوجد les enfants، بدلت ليهم parce que يلاه جاو وكان الصهد، هاد النهار كان فيه الصهد بزاف. donc هنا حاولت انا غير نغسلها كيديا، نبغوسي les dents ديالي. المهم بدلت شوية الحاله، ما غاديش نبدل حويجاتي pour les enfants، حتى هما ما بدلتش لهم، ولكن على الاقل بدلت لهم التقيشرات، تهو ليهم رجيلاتهم، غسلت لهم رجيلاتهم. voilà، باش يبردوا واحد شويه، لان الطريق كلها هما لابسين les baskets ديالهم و comme ça يرتاحوا. هنا كنا كنتسناو le cousin ديالهم يجي عندنا باش نخرجوا مجموعين. هما مني جاو هما كيتسناو حسام الدين، كيتسناو حسام الدين وطارق. هنا مشينا لهذا المكان، صراحة ضربنا الطريق. هذا المكان سميتو الربيع. bon، هذا المكان سميتو الربيع، مشينا له، صراحة كبير والمنظر زويون، وكاينين هكا الالعاب، وهنا les canards، les enfants كيشوفوا les canards. حنا وصلنا شوية معطلين، حيت déjà وصلنا معطلين، ومع خرجنا من كازا حتى شي 12:30 وصلنا معطلين لفاس، وجلسنا شوية كنرتاحو، تسنينا le cousin ديالهم حتى هو حتى خرج من الخدمة وارتاح وجاب الوليد ديالو هكا وجينا كاملين. شوفوا هنا المنظر غزال رائع زويون، وهنا اللعب. المهم كل واحد فيهم باش بغا يلعب داكشي اللي تلفت، ولكن ما غاديش نحبس، حيت الا حبس خصني نعاود من الاول. وكما العادة الاولوية للاطفال. جينا لواحد البلاصة سميتها الربيع، صراحة ضربنا مسافة طويلة بزاف بزاف بزاف. جينا لها، فيها الالعاب ديال الدراري، فيها الماكله، بحال فيها الماكلة هكا les grillades وداكشي الشعبي. انا بصراحة كتعجبني الماكلة البلديه، فيا الجوع، باغا ناكل مزيان. ونادا مشى كيلعب احمدو مع le cousin ديالو. نادا كبيره، ياك ما بغيتيش تلعبي معاهم؟ صافي، نادا كبيرة ما بغاتش تلعب معاهم. انا جالسين انا وياها في ال gazon كنتسناهم حتى يكملوا اللعب ويمشيو يلعبوا بلاصة واحدة اخرى. و voilà، هادشي اللي كان. صراحة ملي كملنا مشينا سولناهم، قال لك ما عندهم لا طواجن لا والو. مشينا لواحد البلاصه، صراحة ما عقلتش على السمية ديالها، زوينه، خدينا les grillades، خدينا كلشي. عند الاكل يغيب العقل، صراحة ما قدرتش نصور علاش كان فيا الجوع، دخلت طولا وعرضا في الاكل. المهم خدينا المشاوي وخدينا هكا des salades، زعلوك وداكشي. sinon pour les enfants خدينا لهم داكشي اللي كيبغيو، les nuggets، وخدينا لهم des brochettes ديال ال poulet، هادشي اللي كيعجب les enfants. وهنا خرجنا كنتساراو في فاس في الليل. صراحة الدنيا غزالة وزوينة ولكن عامرة. الحمد لله دوزنا واحد النهار زوين واخا كان التعب وكل شيء. ما بغيناش نغطيو النهار الاول، نجو عيانين، صافي غادي نجلسو ونكومونديو شي حاجة ناكلوها ولا نخرجوا غير نتعشاو قريب في ماكدو ونرجعوا. لا، on a bien profité de la journée، حسينا النهار بحال فيه 100 ساعه. كيف قلت لكم خرجنا من كازا حتى لشي 12:30، وصلنا لفاس معطلين، دخلنا هكا غسلت الوليدات هكا، جلسنا ارتاحينا شويه، خرجنا، بقينا خارجين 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 ما جينا حتى الليل. و comme ça الحمد لله بروفيتينا مزيان من la journée الاولى. وهكا الوليدات شافوا les cousins ديالهم وفرحوا بيهم ونشطوا معاهم. Voilà، كانت هذه la première vidéo. J'espère انها تنال الاعجاب ديالكم، تكونوا شفتوا معايا شي حاجة جديده، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو محسن هادي. تشاو تشاو.